السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا بوصفة أخرى اليوم كالعادة، وديما راهي دبارة نتاع العشاء نتاعنا. ما نطيب كان اللي ياكلوه جماعة الدار، ما نطيبش حاجة وتمشي تتلوح والا ما تتكلش. راني نعمل كان الحاجات اللي ناكلوها، ما نزيدش حاجة اخرى. c'est pour ça ما نعملش برشا فيديوهات وما نعملش برشا اطباق، نعمل اللي ناكلوه. عندي شربه بايته باش نزيد عليها شوية كفته، وعندي شوية جلبانه، يكفي ما نزيدش. اليوم باش نعمل مع بعضنا كفته كما تعرفوها، كفته تونسية بالمعدنوس باللحم، مش الكفتة الاخرى بال viande hachée. عندي بطاطا مسموطه كما زادت سخونة مازالت تفور، باش نمعسها بهذيا. عندي شوية صدر دجاج ابيض قصيته شويه، اليوم باش نعملها بالدجاج ومعدنوس. كعبتين عظم عيني ميزاني باش لما تجيناش جارية باش نجمو نشكلوها. شوية بصل قصيته جويد، شوية فلفل احمر، تنجمو تعملوا هريسه، انا عملت شوية فلفل، تابل وكرويه، راس الحانوت، شوية ملح. البطاطا مسموطه بالملح ما كثرتش، شوية كركم وفلفل اكحل. باش نحط البصل لهنا وباش نحط المعدنوس وباش نمعس البطاطا نتاعي وباش نمشوا نطيبوا الدجاج. بعد نكمل نمعس البطاطا نتاعي هكا بالكدا بالكدا، مازالت سخونة باش المعدنوس كي تبدا البطاطا سخونة يذبل في وسطها، والبصل كيف كيف يعطي نكهة كي تبدا الحاجة سخونة. صمت باش ربحت الوقت، خليت كان الدجاج ما طيبتوش. واليوم ماناش باش نعمل البريك، بما انا باش نعمل البطاطا والعظم والفرماج ما جبتوش، من بعد باش نجبدو في التخليط. هكا ما نعملوش البريك، ما نعملوش حاجتين وما نكثروش ونلوحوا وتبيت وما ياكلوه اللي هذا يا هذه بايته ما ناكلهاش تاع البارح، مش باهي ماكله برشا برشا وتفسد. انا هذه اذا كانت تفضل نبات وغدوه ما نعملش، نعمل حاجة اخرى كهو نكثر، يعني حاجتين ما نزيدش. وهكا عفصوها بالايدي هكا، تنجمو تعفصوها بالفرشيطه. وتوا نمشو نعملو ولا كيف تبدا البطاطا سخونة تحط المعدنوس يذبل، ما يبقاش هكا، يبدا خشين ويبدا يعطي بنه، يعطي سايبه النكهة نتاعو مع سخانه البطاطا والكل. عندي سنة ثوم زاده باش نعملها من بعد نفوح بها بطاطي كلها كما شفتوا تمعست الكل بالكدا. هيك باش نمشي نطيب الدجاج بشوية بصل وملح وفلفل. توا باش نذبل البصل حطيت شوية بصل، شوية زيت قدر مغرفتين تاع ماكله، juste هكا يذبل. تنجموا تستغنوا عليه الدجاجة، بالنسبة لي انا زدت خاطر ما عنديش برشا حاجات اخرين باش يتعشوا بهم، نشقوا بهم الفطر، قلت نحط له شوية دجاج وبنين يجي الدجاج هكا. تنجموا مش تاخذوا morceau كبير ولا مش غالي الدجاج برشا برشا. شوية ملح شوية فلفل، بما اني عندي الفحات باش نزيد من بعد. اللي يحب يعمل هريسه عربي تجي فاوحه، قصيته شوية باش يبدا معانا. تعوض الطاجين، تعوض البريك، ما نعملوهمش الكل فرد ضرب. انا ما نصورش الكل الكل، ديما اللي كتب من ربي، الفساد لا. مش بالضرورة باش نعملوا 3 و4 و5 انواع ويباتوا ونلوحوا. نقص في الغاز، نحط تو الاسكالوب نتاعي، اسكالوب صدر الدجاج. شوية ملح، ما نملحش برشا بما اني عندي juste باش ال escalope وال blanc de poulet تاعنا يجي فيه طعم، خاطر عندي البطاطا مسموطه فيها الملح باش نزيد بعد شوية ملح، شوية فلفل اكحل زاده مش برشا خاطر عندي فلفل اكحل باش نفوح بيه من بعد، juste باش الدجاج نتاعنا ياخذ الطعم ويجي بنين ما يجيش معسل. نكمل نطيب الدجاج نتاعنا ونرجعوا نخلطوا الخلطة نتاعنا ونشكلوا الكفتة. الدجاج نتاعنا طاب كما تشوفوا هكا، وديما ننزل عليه باش يزيد يولي جويد، ما نحبش نرحيه، نحبو يبقى هكا مغسول سميه يعطي بنا خير. ريتو الزيت ما فماش زيت، راهو مغطتين صغيرين بالكل. نهبط البصل اللي بقى هذا شوية. تجي بنينه. كما قلت لكم تنجموا ما تعملوش دجاج، خاطر هي تجيب البطاطا وكل واحد كيفاش يحب يعملها. انا ساعات يبقى لي من البريك ونعمل برشا بريك وتبقى لي الخلطة، ما نحبش نحطها في الفريجيدير، تبدا بالطن نلفها في الفرينة ونقليها وتجي كفته زاده كيف كيف. نحط الفلفل الاكحل، شوية الكركم، الملح مانيش باش نحط الكل، عيني ميزاني بعد حبه، تابلو كروية اللي هو راس الحانوت، شوية الفلفل تنجموا تعوضوه بالهريسه ولا بالهريسه اللي يحب الهريسه العربي، شوية fromage râpé، ونتبعهم هذوما، نخلط الساعة هذوما الكل وبعد نحط العظم. déjà الريحة ما نحكي لكمش. سنة الثوم ما ننساهاش باش نحكها انا. كان عندي سنة كبيرة باش نعمل اللي يززيني. كبيرة الكعبة باش نعمل النص نتاعها. كعبة العظم juste باش تلملنا الخلطة. هاكا نزيدو عندنا ميزانة احنا وال quantité اللي عندنا. هاكا مانيش باش نزيدها، نحبها هكا باش تجيني باش بعد كيف نكعبرها ونفطرها تجيني ساهلة. وتوا باش نحط الزيت يسخن ونحضر الفرينة. مانيش باش نلفها في العظم وما عنديش chapelure، مانيش باش نعملها، راني عملتها بالفرينة. كيف يفضل نتاع البريك نخلطها وتجي بالفرينه، تجي بنينه وتجي مقرمشه وتجي ما تشربش الزيت وتحفونا على الاخر. شوف هاكا تخلطت معايا كلها مخلطه. شوف الدجاج هاكا باين وماهوش خشين وماهوش جويد. ريحتها فيه وحال كي زدت عملت لها الثوم. توا باش نمشي نحضر الزيت نتاعي، نحطو يسخن ونبداو نقلو في الكفتة نتاعي. توا حطيت الزيت يسخن، حضرت الفرينة نتاعي، مانيش عامله لا chapelure ولا عظم، هكا ساهله ماهله هكا باش تجيكم كعبه باهيه، ما تكثروش العظم. ما تكبروهمش برشا برشا، ما تعملوهمش صغار صغار، ما تكثرش الزيت برشا زاده باش ما معناها ما تكثرش برشا زيت باش ما يجيش برشا، وشوية هكا واقلب يطيبوا، نقصلهم في الغاز باش يطيبوا هما de toute façon كل شيء طايب في وسطهم. البطاطا طايبه، اللحم طايب، معدنوس ما فيش روح، ما يستحقش باش يطيب. نحط الكعبة بجنب اختها في عقلي. كعبة الهين. جربوهم بالفرينة من غير حتى شيء. Déjà هي الفارينه مقطوعة تو في تونس، ما فماش فارينه، يلزم الخبز البايت، والخبز البايت ما فماش فارينه. شكون عنده خبز بايت؟ ربي يلطف بينا وكهو، يعطيهم الوقت الطيب، ربي يرفق بهم ان شاء الله. شوية نحط، نهز بالمغرفه باش ما نمسخش يدي. باش تجي الكعبة مزيانه وتجي نظيفة كيما تراو فيها هكا. والتفويح كل واحد وتفويحه، كل واحد شنو يحب بطريقته، شنو يحب يفوح. نزيد شوية في الغاز مش برشا، وديما يديكم في الكوجينه هكا باش ما تبقاش كي تكملوا تبدا كوجينتكم نظيفة. نحضر الكعبة ونخليها هنا باش من بعد نكمل فيسا. نزيد هكا شوي باش يجو كعبات باهيين، ماهمش صغيرين وماهمش كبار. ما شاء الله. شوية بشوية تبدا شاده هكا خطوة بشوية. وتم وقت بالسياسة تحمروا معايا. بسم الله. نكمل نزيد بالكعيبة دي نكملهم الكل. كملهم الكل ونقابلوا في صحن التقديم. وتوا كملت هذوما بردوا حطيتهم، وهذوما كملتهم خليتهم بردوا شوية باش نحطهم على السلطة. هكا جاو محلاهم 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 ما شاء الله، جاو كعيبات مزيانين. شوفوا كيفاش الكعيبات جاو يهبلوا، جربوهم ما تندموش، بدلوا من البريك والطاجين وكل. شوفوا كيفاش باش نزينهم بكعيبات طماطم، نحط لهم كعيبات cerises طماطم كيف هكا، وتاكلوهم كعبات الطماطم c'est normal. هذايا اليوم خفيف ظريف، كملته vite fait، ما نستحقش ما شدليش الوقت برشا برشا. شوفوا كيفاش محلاه. ان شاء الله تجربوا الكفتة نتاعنا اليوم، حتى بلاش escalope blanc poulet، حتى تحطوها nature كيف هكاكا. شوفوا محلاها. ما بقى لي كنقول لكم بالسلامة، الى اللقاء في فيديو جديد، وصحة شريبتكم.